تساعدني؟ لك لطفك عنا ولك، ناقصني انا؟ ماني فاضي لاساعدك اصلا. اخوي فيك تساعدني طب الدفتر على الارض. هلا لا يا زلمة، انتوا الفقراء كلياتكم مثل بعض. اخوي كتر الله خيرك، كوني عم شابين من هون ما ساعدتني، بس انت ساعدتني، وانا بدي اروح على المكتب عم بستنى اخوي لهلا ما اجى. تكرم عينك. لا يا اخوي، قوم انا بوصلك بسيارتي. بس. يا اهلا وسهلا بالشباب، تفضل المعلم قاعد يستناكم. اهلا وسهلا بالشباب، اكيد انتم تذكرتوني. معلم انا اسف على الشيء اللي سويته. انا بعتذر منك معلم. شوف علي يا شباب، انتم هذاك اليوم انا كنت محتاجكم وانتم جيتوا لعندي هلا محتاجيني مشان شغل. شوف علي انتم الاثنين، انا هيك ناس ما بروح شغله عندي، انا بدي ناس تشتغل من قلب ورب وتساعد بعض. من بعد اذنكم انتم الاثنين لبرا، يلا. طيب يا معلم مو مشكلة، راح اطلع برا شغلي، بس قبل ما اطلع اقول لك شغلة، هذا ليش خليت عندك الشغل طيب؟ شوف علي، هذا الزلمة نجح بالاختبار وانتم الاثنين الله معكم، يلا. ايوه هلا فهمت عليك، وانت تتهنى عنده. السلام عليكم. ايه معلم قول لي انا كمان انقلع مثلهم ولا اضل عندك بالشركة اشتغل؟ ايش يا اخوي انا قناة؟ لا يا اخوي صل على النبي، انت ذاك اليوم ساعدتني وهذا الموقف انا بنسى طول عمري، من اليوم رايح عند شغلك عندي. ايه والله يا معلم كتر الله خيرك. يا اخي فيك هلا تروح بلش على شغلك.